أغرب الحيوانات التي توجد حول العالم. في عالم الحيوان تتنوع الفصائل وتختلف من حيوان إلى آخر، وهذا يعني أن الكثير منهم يتميز عن غيره في اللون والشكل والفصيلة، وهذا ما يدفع الكثير من العلماء إلى محاولة اكتشاف ومعرفة أنواع مختلفة. ونحن هنا اليوم في هذا الفيديو سوف نعرض عليكم بعضا من هذه الحيوانات التي من المؤكد سوف تنال إعجابكم على الفور. ولكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد من فيديوهاتنا. هل أنت مستعد؟ هيا بنا نبدأ. أولا، أمعاء البحر يوريكيز يونسينكتس. من الواضح من اسم هذا الحيوان أنه واحد من الحيوانات الغريبة جدا، ويطلق عليه هذا اللقب وذلك بسبب أنه يشبه الأمعاء التي توجد داخل معدة البشر بدرجة كبيرة جدا كما هو موضح أمامك. ويتم تقديم هذه الوجبة في اليابان والصين وكوريا، ولكنها في الحقيقة عبارة عن ديدان، وهذا ما يجعل الكثير من الناس يشعرون بالاشمئزاز عند رؤية هذه المخلوقات، بالرغم من أن بعض الشعوب يفضل تناولها. ولكن يقال إنه من النادر جدا أن يستطيع أي شخص اكتشاف هذا المخلوق بسبب ندرته. ثانيا، حشرة الأجنحة الفنزويلية فنزويلان بودل موث. تعتبر هذه الحشرة واحدة من الحشرات الغريبة جدا في الشكل بسبب أنها تمتلك أجنحة فوق الجسد كبيرة في الحجم، مما يثير إعجاب ودهشة كل المشاهدين حول العالم. وتم اكتشاف هذه الحشرة في عام 2009 في فنزويلا، عندما استطاع أحد العلماء تصوير هذه الحشرة عندما كان يلتقط بعضا من الصور لمجموعة من الحشرات، كما أنه استطاع التقاط 75 صورة فقط لهذه الحشرة بسبب شكلها الغريب، حتى تم إطلاق هذا الاسم عليها. ويقال إنها تشبه نوعا من الكلاب الصغيرة في الحجم، وهذا ما ساعد على اختيار هذا اللقب لها. وحتى الآن لم يستطع أي من العلماء اكتشاف هذه الحشرة مرة أخرى من جديد، ما يعني أن المعلومات التي نستطيع تكوينها عنها تعتبر معلومات قليلة جدا. ثالثا، أخطبوط دامبو دامبو أوكتوبوس. أخطبوط دامبو هو حيوان تم اكتشافه في عام 1999. يوجد منه 37 نوعا، ويعيش في أعمق نقطة في مياه المحيط، أي 7000 متر تحت سطح المياه، ويعتمد في غذائه على الرخويات والقواقع والمجدافيات والقشريات. ويقال إنه قد حصل على لقب دامبو من الشخصية الكرتونية التي تظهر في أفلام ديزني، حيث أنه يشبه هذا الفيل بعض الشيء، ولهذا قد حصل على هذا اللقب، حتى أنه لديه زعانف طويلة تشبه أذن الفيل. ويقال إن هذه الزعانف تتمدد وتساعد هذا الأخطبوط على التحرك في المياه. ولكن على الرغم من هذا الشكل الغريب، إلا أنه يعتبر واحدا من أجمل فصائل الأخطبوط التي من الممكن أن تراها حول العالم. رابعا، ميدال حزامي لولاند ستريكد تندريك. هل سمعت عن هذا الحيوان من قبل؟ إنه يعتبر واحدا من الحيوانات الصغيرة واللطيفة في الحجم، ويقال إنه يعيش في غابات مدغشقر المطيرة، حتى أن الكثير من العلماء يقولون إنه يوجد في كل أنحاء الغابة. كما أنه يمكن اكتشاف هذا الحيوان في الأراضي عند الحفر وحتى في المياه الضحلة، كما أنه يتمتع بقدرة كبيرة جدا على الهروب لو تعرض إلى أي هجوم من قبل الحيوانات المفترسة. ودائما يعرف هذا الحيوان بسبب اللون الأسود والأصفر الذي يغطي مختلف أنحاء الجسم. خامسا، سمكة الخفاش ذات الشفاه الحمراء Red Lipped Batfish. هذه السمكة تعتبر من أغرب أنواع الأسماك التي من الممكن أن تراها طوال حياتك في المياه، وهي تتميز بشفاه الحمراء اللون.
توجد في جزر كالابوكوس على عمق حوالي 30 مترا أو أكثر. حتى الغريب حول هذه السمكة أنها تفضل السباحة على سطح قاع المحيط، مما يعني أنها لا تحترف السباحة في المياه، وهذا أمر غريب جدا. ولكن ما يساعدها على اكتساب الشهرة هي هذه الشفاه ذات اللون الأحمر. سادسا، ليمور سوندا الطائر، سوندا كولوغو. الليمور الطائر السوندي أو كولوغو سوندي، والمعروف أيضا بالليمور الملايوي أو الكولوغو الماليزي، هو أحد أنواع أدميات الأجنحة. حتى وقت قريب كان يعتقد أنه واحد من نوعين فقط من الليمور الطائر، والآخر هو ليمور الفلبين الطائر، والذي يوجد فقط في الفلبين. وفي الحقيقة إنه لا يستطيع الطيران بصورة مباشرة، ولكنه له القدرة على القفز من شجرة إلى أخرى عن طريق فرد الأطراف الخاصة به، مما يؤدي إلى مساعدته على التحليق في الهواء. وهو يعتبر واحدة من الحيوانات المهددة بالانقراض، ولهذا يتم توفير الرعاية الكاملة له من قبل السلطات المسؤولة في آسيا. سابعا، الراكون القوطي، كواتيموندي. القوطي هي جنس من الحيوانات يتبع الفصيلة الراكونية من رتبة اللواحم. يتميز بخرطوم مرن طويل، ويسير عادة ناصبا ذيله الطويل الطوقي الشكل، ويسمى أيضا القوطي موندي. يعيش حيوان القوطي في مناطق الغابات في الأمريكيتين. يتراوح طول هذا الحيوان ما بين 13 إلى 27 بوصة من الرأس حتى الذيل، وهذا يعني أنه مشابه لحجم القطط المنزلية الأليفة، بالرغم من أنه لا يقوم أي شخص بالتبني ورعاية هذا الحيوان، وذلك بسبب أن الكثير من الناس يعتبر أن هذا الحيوان واحد من الحيوانات البرية التي من الممكن أن تشكل خطورة عليه لو تمت تربيته في المنزل. ثامنا، عنكبوت، سباركل مفن. يعرف أيضا باسم العنكبوت الطاووس، وذلك بسبب هذه الألوان المميزة التي توجد على منطقة الظهر الخاصة به. ولكن أكثر شيء يميز هذا العنكبوت عن غيره من باقي الكائنات هو قدرته على القفز في الهواء، حيث يقال إنه قادر على القفز على ارتفاع 50 مرة ضعف حجمه، وهذا يعني أنه ينال دهشة وإعجاب الكثير من الناس بسبب الألوان المدهشة والقدرة الرائعة التي يتمتع بها. تاسعا، نملة الباندا تشيلية، باندا أنت. نملة الباندا تشيلية لا تصنف من أنواع النمل بالرغم من اسمها وشكلها، بل هي من فصيلة من الدبور المشهورة باسم النمل المخملي. ومن الوهلة الأولى يظن الكثير من الناس أن هذه الحشرة عبارة عن واحدة من الحشرات التي تظهر في أفلام الكرتون، ولكن توجد بالفعل في الواقع. تم اكتشافها لأول مرة في عام 1938، وهي عبارة عن نملة يغطي جسمها البقع البيضاء والسوداء مثل دب الباندا، ولهذا حصلت على هذا اللقب. ويقال إنها تتمتع بسم له سمعة كبيرة جدا في الأدغال، وهي ما تسبب آلاما كبيرة للعديد من الحيوانات المفترسة التي تبتعد عنها على الفور. عاشرا، كينكاجو. يعيش هذا الحيوان في الغابات الاستوائية المطيرة، وهو يعتبر واحدا من الحيوانات التي تشبه فصيلة الراكون، ويطلق عليه أيضا دب العسل. وكان يعتقد الكثير من العلماء أن هذا الحيوان مهدد بالانقراض، ولكن في الحقيقة إنه واحد من الحيوانات التي يكثر نشاطها في الليل، وهذا ما يعني أن فرصة اكتشافه تكون صعبة. ولكن بالرغم من ذلك استطاع العلماء اكتشافه ومعرفة بعض من التفاصيل عنه. ما هو أكثر حيوان نال إعجابك اليوم في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد. إلى اللقاء.